السلام عليكم الاخوان والاخوات، تحية طيبة لكم. موضوع اليوم هو موضوع يهم الناس اللي عندهم الدراري الصغار في البيت، سواء كنت اب او لا ام او لا عندك وليدات صغار، فاكيد انهم مبليين بواحد اللعبة سميتها الروبلوكس. نعم، اضحت هذه اللعبة هي ادمان كيدمنوا عليه جميع الاطفال. لما لهذه اللعبة من مزايا انك كتقدر تلعب في الاف الالعاب، وكذلك انك تقدر تتواصل مع الناس اللي كتلعب فيهم. ولهذا فهذه اللعبة هذه كنعتبرها خطيرة انطلاقا من واحد التجربة شخصية مع الابنه ديالي، حيث ان واحد السيد راشد حاول انه يتواصل مع الابنه ديالي ويقوم بالاستدراج ديالها. بطبيعة الحال الحمد لله ان الابنه ديالي يعني انسانه كتواصل، ما عندناش مشكل، كتعاود كل شيء. ولكن اعتقد ان كاين بزاف ديال الاباء والابناء، او كاين بزاف الاباء والامهات، يمكن ان ما كايناش هذه الحلقة ديال التواصل. ولهذا فاليوم ان شاء الله غادي نوريك كيفاش تحمي الابناء ديالك داخل هذه اللعبه، لان هذه اللعبة فيها جوج الحوايج اللي هما خطيرين بزاف. اولا، الالعاب اللي فيها ماشي جميع الالعاب تتناسب مع l'âge ديال او عمر الطفل ديالك. بالاضافة كذلك ان هاد المنصة او هذه اللعبة كتقدر ان كذلك يمكن الاطفال ديالك يتواصلوا مع ناس راشدين ويقوموا بالاستدراج ديالهم، وهذا هو الامر اللي هو شديد الخطوره. بطبيعة الحال هذه اللعبة هذه هي تضيف واحد الخاصية سميتها تحكم الابوين او ال parental control. انطلاقا من هذه الخاصية هذه يمكن لك تحدد الابن او الابنه ديالك مع من يهضر، تقدر تحدد الالعاب اللي يقدر يلعب، وهكا تقدر تحمي الابن او الابنه ديالك داخل هذه اللعبة هذه. كيفاش ممكن انني نتحكم في ال contenu ونتحكم في الجهات الاتصال اللي ممكن يتواصل الابن او الابنه ديالي معاهم؟ هادشي اللي غادي نشوفوا دابا، بقاو معايا. سواء من الحساب ديال الابن ديالك اللي في التليفون ديالو او لا في التليفون ديالك، او لا انطلاقا من ال PC كتدخل للحساب. حنا بحال هنا حنا غندخلوا هذا الحساب هذا، غنجيو لهنا غنديرو paramètres، غنجيو لل paramètres هنا. اول مرة نشرح بالفرنسي. paramètres، من بعد كنجيو لهاد المسالة هذه contrôles parentaux، من بعد كدير ajouter un parent، من بعد كدير الايميل ديالك. اذا انا غندير الايميل ديالي. من بعد بطبيعة الحال غادي خصنا باش نفيريفيو هذا الايميل، غتدخل la boîte email ديالك وتفيريفي. من بعد غادي يجيك واحد الايميل هنايا اللي غادي يطلب منك انك تقوم بانشاء حساب تنتع على الروبلوكس، ولكن يكون بصلاحيات الاب. اذا غنكليكيو على créer un compte، نديرو créer. بطبيعة الحال غادي خصك ضروري ان هنايا تفيريفي ال compte ديالك باش يعرفوك انك انسان رشيد. اما كتفيريفيه ب la carte nationale او لا كتفيريفيه ب debit card. انا كنفضل انني نفيريفيه ب la carte nationale. ملي كتفيريفي ال compte ديالك كتجي ال confidentialité et maturité de contenu. هنا كتقدر تتحكم في جميع الخصائص في الحساب ديال الطفل ديالك. مثلا هذه الخاصية الاولى maturité de contenu، هنا كتحدد الطفل ديالك شنو هو المحتوى اللي هو مناسب ليه. هنا كتجي تقدر تعرف الابن ديالك شحال تيكونسومي ديال الوقت في هذه اللعبة. اللي تيهمنا هنا هو communication. هاد communication expérience du chat هنا غنردوها personne، هنا chat direct. الا درتي tout le monde فبطبيعه الحال اللي بغى يتواصل مع الابن ديالك خاصك حتى تكونفيرمي انت كاب، sinon تقدر دير personne وحتى واحد ما يتواصل مع الابن ديالك او لا الابنه ديالك. نتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو كان قيم بالنسبة لكم. ما تخليوش يوقف عندكم، بارطاجيوه مع الناس اللي كتعرفوا انهم عندهم وليدات صغار. تهلاو ليا في راسكم وردوا البال راسكم.